لو انت جاي علشان تقولي اننا هنستلم البضاعه وكله هيبقى تمام، مالك يا حاج عمونجي؟ ما تفخشنيش عليك. ما داهيه لا تكون مراتك عرفت حوار البت اللي انت ماشي معاها وجاي عشان اصالحكم على بعض. بت مين يا ست عايده؟ اللهم صل على كامل النور. كان اسمها ايه يا بتي عايده؟ اسمها ايه؟ عفاف باين؟ لا لا، دي عفاف دي البت اللي انت بعت لها راجلين عشان يضربوها ويسقطوها. امال السخامه دي كان اسمها ايه؟ كان اسمها هبه، البت البيضه الحلوه البلطيه دي. ولا دي سبتها دي كمان؟ الله يجزيك يا ست عايده، انا نفسي اعرف حاجه واحده بس، بتعرفي الحاجات دي منين؟ اخس عليك يا حاج عمون. لا بجد عيب، انا اعرف كل حاجه عن رجالتنا عشان يخصوني، يهمني ان هما يبقوا مبسوطين ومرتاحين. البلد احنا عيله. يلا نرجع مرجعنا لموضوعنا. مراتك عرفت وانت عايزني اصالحكم على بعض؟ قول. لا ما تصالحنا. لا مش عاوز. امال جاي ليه؟ يكونش يعني علشان حمزه عارف ان انت بتخونه كده برضه؟ يا ست عايده انا اللي كنت جايلك عشان تفهميه وتعقليه. انت تصدقي ان انا اعمل في حمزه كده؟ والمصحف ما يحصل، ده انت اللي مربينا يا حاج، وعمر الاب ما يعمل كده في اولاده. مش انت كنت دايما تقول ان احنا اولادك؟ ورحمه امي ده ما اتغير، انتوا اولادي. ايوه، وسبب اهم حاجه حلوه حصلت في حياتي. امال عملت كده ليه؟ عملت ايه؟ شككت فيك. ما انت عارف حمزه متعقد من اللي حصل لعم الله يرحمه، الراجل اتخان من اقرب الناس ليه. وانت قدامي واحنا صغيرين قتلت الراجل ده بايديك عشان يبقى عبره لكل الرجاله. يا فاكر؟ والله العظيم الدنيا دي دوارة بشكل. يلا ربنا على الخاين والظالم واللي ما يصونش العشرة والعيش والملح. ما تقلقش يا حاج عمونجي، أنا هتكلم مع حمزة، هقول له ده اللي كان بيأكلنا عيش وملح، استحالة يخونك. سلام عليكي ست الكل يا عقلة يا كمل. أيوة كده، كلمتين منك يهدوا الليلة لغاية ما العملية تتم وهو يبقى يشوف بنفسه. اعتبره حصل. مع السلامة يا حاج. الله يسلمك. حاج عمونجي اقعد. كان في حكيوة كده كنت بتحكيها لي وانا صغيرة عن الديب اللي عمل نفسه ام العيال واندس وسطيهم عشان ياكلهم. الله يجازيك يا ست عايدة، انت لسه فاكرة؟ المهم انت اللي تبقى فاكر. ساعتها كده انا ما كنتش مصدقه، ازاي العيال تصدق ان الديب امها؟ قلت لي علشان الديب مكار، كهين بيلبس ميت وش علشان يوصل للي هو عاوزه. ربك والحق. انا ما كنتش مصدقه بس صدقت دلوقتي على كبر. قصدك ايه؟ ينجح لك المقص. مع السلامة يا حاج. سلام يا ست الكل.